Bonsoir عليكم الشيرات، كيما عودكم toujours جديد مع بوتيك ديور. نعاود نذكركم ب l'adresse تاعنا: الحانوت الاول حي الصباح، طريقه ترام، deuxième magasin حي السلام، الدورة تاع وايكي. شوفوا معايا هاد البدعية شحال شابه الشيرات، بدعية تاع قيمه. شوفوا معايا الموديل كي يجي داير، بسم الله ما شاء الله. شوفوا معايا في اليدين، شوفوا معايا هنا التعمار تاعه، même تجي بالحزام الشيرات، كاين تبغي ديرها بلا الحزام، كاين تبغي ديرها بالحزام. ها هو الحزام تاعها الشيرات، حاجة تاع l'importation، قطيفة تاعها شابه ما شاء الله. les couleurs disponibles فيها هاد ال vert، شوفوا ال vert تاعها شابه، قطيفة من ديك الثقيلة الشيرات، حاجة تاع l'importation، حاجة شابه. شوفوا ال vert تاعها كي شابه، وفيها même ال mauve، وفيها même هاد ال grenat الشيرات. الشيرات les tailles disponibles فيها من ال M حتى ل 2 XL، حتى 2 XL. بدعية وافيه، كيما انا نلبس ال XL راني لابسه ال M. شوفوا معايا وافيه الله يبارك، قطيفة تاعها شابه. ال prix تاعها 470 وانا دايرين التوصيل 58 ولاية. مرحبا بكم. شوفوا لي هذا الموديل شيرات، شوفوا لي منا كيجي معمر في les manches. هذا spécial، تبغي حاجة simple، هذا جاي simple كاع، يجي معمر غير هنايا في les deux côtés الشيرات. شوفوا معايا التحت تاعه الله يبارك، موديل شباب بزاف. ويجي هنايا في les manches، ويجوا les manches هنا مشدودين، ويجي هنايا col bateau شيرات كيما راكم تشوفوا معايا، وفيه même الحزامه. كاين اللي تبغي ديرة بالحزامه وكاين اللي تبغي ديرة بلا حزامه. شوفوا الحزامه تاعك شابه، فيها الشرشوبات هنايا، شوفوا la couleur شابه. فيه ال bleu grenouille راني لابساته، وفيه même ال vert. هذا ال modèle toujours عندنا في l'importation شيرات، وفيه ال noir وفيه le grenat. les tailles من ال M حتى ل 2 XL، وال prix تاعه 470. مرحبا بكم. شوفوا لي هذا الموديل شحال شباب الشيرات الله يبارك ما شاء الله. شوفوا معايا غاير les détails تاعه، شوفوا لي les manches شحال شابين بالفينه. شوفوا لي هنا في اليدين كي مخدومين، يجي col bateau هنا، مبغيتش انا نبينه غايق، يجي col bateau الشيرات، يجي serré ويجي محلول في les deux côtés، جاي معمر من فوق حتى لتحت الله يبارك ما شاء الله. اللي راها تجهز موديل ماشي شباب فوق شباب تاع قطيفة وتاع l'importation الشيرات، toujours حاجة شابه. tissu تاع القطيفه حاجة شابه، qualité premier choix الشيرات. les couleurs disponibles فيه ال bleu gauloise، شوفوا ال bleu تاعها شحال شابه. كما قلت لكم يجي serré ويجي محلول هنايا الشيرات، وفيه le grenat وفيه ال vert اللي راني لبستها انا. les tailles من ال M حتى ل 2 XL، درناها لكم شيرات 480. مرحبا بكم. شوفوا لي هذا الموديل الشيرات، اليوم غادي نهبلوكم ب les modèles تاع l'importation. يجي هذا modèle serré، انا مبغيتش نلبس la taille مزيره، لبست لكم XL، يجي مزير، يجي معمر الله يبارك من الفوق حتى لتحت الشيرات، même في les manches. شوفوا les détails تاعه شحال شابين الله يبارك. les manches تاعه يجي معمر من الفوق حتى لتحت تاع عرايس وكاع. فيه الموف شيرات وفيه ال noir، شوفوا ال noir شحال شابه، حاجة شابه الله يبارك. ويجي فيه هنايا وريت لكم غاية، تجي فيه الفينة هنا الشيرات، طبعته هنا الفينة كما راكم تشوفوا هنايا، هاوالي طبعته هنايا الفينة. فيه ال noir وفيه le grenat الشيرات وفيه ثاني ال vert. وشوفوا لي هاد ال bleu gauloise شحال شابه تاع هاكا بعيد، تشوفوها غاية. فيه même ال bleu gauloise تاعه يجي uni فض كما قلت لكم. في ال bleu ثاني تجي فيه هنايا الفينة طابعه تاع الشيرات، حاجة شابه. شوفوا لي غاية الموديل، ويجي uni في الظهر كما قلت لكم. les tailles من ال M حتى ل 2 XL، le prix toujours درناها لكم 470. مرحبا بكم. وشوفوا لي هذا الموديل الشيرات تاع النار، يجي فيه هنا les strass ثاني في les manches، يجي هنا غير شوية وفيه من تحت وفيه محلول في les deux côtés الشيرات. هذا ال motif خدمناه في ال biseau biseau، هاد الخطرة جبناها لكم في القطيفه، حاجة ثقيلة، حاجة شابه، qualité شابه، tissu بلا ما نهضر عليه. les couleurs disponibles فيه الشيرات، شوفوا لي ال noir تاعها شحال شابه الله يبارك. يجي كيما قلت لكم هنا محلول في les deux côtés، وما يجيش chargé، يجي chargé غير هنايا وهنا تحت وفي les manches. فيه ال noir، فيه الموف، فيه ال vert، وفيه le grenat اللي راني لابستها انا الشيرات. les tailles disponibles فيه من ال M حتى ل 2 XL، ال prix تاعه 450. مرحبا بك. شوفوا لي هذا الموديل الشيرات، اليوم ما تقلياش عندنا. شوفوا لي هذا الموديل بسم الله ما شاء الله، معمر من الفوق حتى لتحت، حاجة تاع l'importation، حاجة شابه. شوفوا les manches تاعها كي شابين. اللي عجبها كاش موديل الشيرات دير لها capture. شوفوا معايا الموديل تاعها، يجي في الظهر uni شيرات. les couleurs disponibles فيه ال vert، فيه ال bleu nuit. شوفوا ال bleu nuit تاعها شحال شابه كيبان فيها ال doré، وفيه le grenat، وفيه ال noir شيرات. les tailles من ال M حتى ل 2XL. ال prix تاعه 350 mille. مرحبا بكم. شوفوا لي هاد البدعية الشيرات شحال شابه. هذه بدعية les femmes classe اللي تبغي حاجة شابه تاع غوتشي، حاجة toujours تاع l'importation. شوفوا لي البدعية تجي معمره كاع غوتشي، وتجي هنايا غوتشي كبيرة شيرات. شوفوا لي البدعية كي شابه في لبستها. les manches تاعها يجوا مشدودين هنا بال élastique. les couleurs disponibles فيها ال vert. شوفوا le vert شحال شابه، ولا les détails تاعها، وتجي unie في الظهر. toujours شيرات l'importation، مازال ما دخلنا لكم في ال local. وفيها ال grenat وفيها ال noir شيرات. les tailles من ال M حتى ل 2XL. le prix 350 mille. مرحبا بك. وشوفوا لي الشيرات هاد الموديل شحال شباب الله يبارك. يجي معمر غير هنايا في القن تاع les manches، ما يجيش complet. يجي هنايا، شوفوا لي الزدار تاع les détails تاعو شحال شابين، ويجي من تحت موديل يجي منه شوية cintré، من تحت شوية évasé، ماشي ترتب. فيه محلول هنايا هكا، محلول ثاني في côté الزاوية الشيرات. les couleurs disponibles فيه ال vert، فيه ال grenat. شوفوا ال grenat وريكم ال détails تاعه، يجي محلول من الشيرات ومن ثاني محلول. وكما قلت لكم في les manches يبدا منا التعمر تاعه، يجي هنا يحبس هنايا الشيرات، ما يجيش معمر كاع هنايا، ويلهم من تحت كيجي شباب. وفيه ال noir وفيه le bleu gauloise. les tailles من ال M حتى ل 2XL. prix تاعه 420. شيرات هذا الموديل من كثريت لي انا عجبني والشباب الله يبارك خليتها لكم التالي. شوفوا لي الموديل شحال شباب، جاية بدعية style caftan، فيها الحزام اللي راهم يجهزوا ولا. شوفوا لي الموديل شحال شباب، toujours حاجة تاع l'importation، معمر كاع، même تنجمي ديريه بلا الحزام. شوفي الحزام تاعه يجي معمر من الفوق حتى لتحت. هذا modèle cloche، يجي هنايا عند الصدر كلوش شيرات. شوفي ال motif شحال شباب، وريلهم les couleurs disponibles. فيه ال vert. شوفوا لي ال noir تاعها شحال شابه الله يبارك. ما قلت لكم هنا يجي كلوش شيرات عند الصدر. شوفوا ال grenat تاعها شيرات شحال شباب ثاني، وفيه même ال bleu roi اللي راني لابساتها انايا، ال mauve ما بغيناه، وفيه même ال mauve الشيرات. ال prix تاعه 480. les tailles من ال M حتى ل 2XL. مرحبا بكم. Bon شيرات، j'espère كنا خفاف عليكم ما طولناش عليكم. نعاود نذكركم ب l'adresse تاعنا: premier magasin حي الصباح طريق ترام، deuxième magasin حي السلام الدورة تاع وايكي. bye bye.